شباكه ابي اكلمه وكيف اوصله، خايف اقرب له يطلع ما يتحاكى. اذا شفت بنيه حلوة قدامك شو تقول بقلبك عليها؟ حلوة؟ ايه. الله يحفظها لاهلها. سبحان الله. لا يعني واحد شو يقول قابل؟ هي وحده تجي فكرة، فكرتين، ثلاثة، كومة تجي. بس هي حكاية التنقال يعني كان العافية هاي. فدوى الله. ولد حلو لطيف يعني ها هي. الله يحفظها يا ربي. هنيالي هنيالي يكون ببقانا. هذا الان كتبوا علي. والله انا اشوف بنيه حلوة قلبي يروح وياها. ما اقول شيء. لا اقول الله يستر عليها. اي الله يستر عليها غير. فدوى قلبك حبيبتي. حبيبتي راسا. قبل بعد حلوة شوي عشان اقول لها. قلبي واحد يقول صبي خفقان عبالك. يما قلبي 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 انت روحي انت حبي، يما قلبي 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 قلبي، يما قلبي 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 انت روحي انت عمري كله، غيرك قلبي ما ملة، وربك بقلبي عله، يما قلبي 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 قلبي، يما قلبي قلبي قلبي. ما اقول بقلبي، اقول لابراهيم، اقول زين العابدين، اقول له شوف هاي الكارثة. بس زين. اذا ويانا بنات هيك نتسه علي يعني ايدك اليسرى او اليمنى او وراك او قدامك او بالنظرة، مجرد نظره عينه وين تروح هو وياي. مو هي المشكلة انه قلبي من يشوف بنيه حلوة يقوم حتى ما يحكي. اي اي بعد الصامت يعني. بس كل شيء فطره، فالشيء فطره انه الجمال، الله جميل يحب الجمال، فالجمال الواحد قلبه ينفتح له هيك بصورة عامة يعني. يعني هو الشكل مو مطلوب، يعني أكثر شيء الحلوين يصيرون شخصيتهم ما حلوة. وانتي؟ ما ادري عندها لا تغشين من عندها. لا لا ما اغش، بس هو يعني بشر، هذا حلو هذا ما حلو، شنو فرقه؟ على قولتي يعني هم الشخصية. وايد اشياء يعني تخطر ببالي، مثل يعني احبها، اريدها، شو وقت يعني نلتقي فيها، يعني اتمنى او انتظر اليوم اللي اشوفها فيه، هيك اشياء. ماكو اي شيء يعني بقلبه عليها بان هاي حلوة وتستحق العناء، مثلا اذا اروح اصارحها او اي شيء. احنا ما نريد تروح الصالح. سد الموضوع يا معلم.